تعالوا اشوفكم شنو ممكن تسوون اذا يزود عندكم صدور مال دجاج، مثلا شاوين دجاجه كاملة ويزود عندكم صدر مال دجاج. فراح اشوفكم طريقه هيك سريعة تستفادون من عندها. طبعا اول شي تفلسوا زين، وما يخلى الامر من انه يمكن تطلع لكم فد عظمايه، فتشيلوها وتحمسوه هيك حمسه خفيفة بس، وبعدين تنزلون عليه البهارات اللي انتم تردوها. يعني اي شيء تحبون ممكن تبهرون به، واذا ما تعرفون شنو تبهرون يكفي انه تحطون مثلا بهار شاورما، تحطون هم شوية مي. انا ايش راح اسوي؟ انا زاد عندي من تتبيله الدجاج، فهو راح اضيفها عليها، وبعدين اذوق واشوف يعني شنو ناقصها، واظل اضيف لحد ما الطعم يعجبني. راح اضيف شوية مي، لانه بهاي المرحلة ضروري انه شوية بها مي مثل ما تشوفون هيك يعني. okay، وهسه راح اغطيها، اعيفها على نار شوية اعلى من المتوسطه، وكل شوية اجي اخوط. هسه انا شفتها انه ناقصه شوية طعم، فحطيت لها ملح وفلفل اسود وشوية بهار مال بابريكا، حسيت هيك كافي، وخليت لها شوية زيت. وهسه راح ابدي اعلي الحرارة وراح احمسها شوية حتى تاخذ بعد لون اكثر. طبعا اللون اللي تحبون توصلوا له هو حسب الرغبة، تريدون تحمسوا اكثر الى ان ياخذ اكثر لون انتم بكيفكم، بس انا راح اكتفي بانه هيك يصير. وهسه حضرت الخبز مثل ما انتم شايفين، وطلعت الصلصه مالت الثوم اللي زادت عندي، وهسه راح ابدي الفهم. okay، وهسه راح اخلي الدجاج على كل لفه. هسه راح اسدهم واشوفكم شنو الخطوة الجاية. حط عودة مال اسنان حتى يبقون هيجي مسدودين، okay، وما تظلون تحتاجون تلزموهم. هسه راح اشوفكم شنو اسوي. هذا الزيت يعني عادي ويا شوية بابريكا، بعد شوية خلينا نحط هيجي شي. هسه تخلطوه، بعدين راح تطلون اللفات بهاي، يعني شوية شوية، ما راح تحطون هواي، بس هاي الحركة تنطلون وتخلي الخبزة تصير crispy هيجي، بس شوية. شوفوا هالقد كافي. وهسه راح نشيلهم نخليهم هنا، بس اني مالتي الماكينة شوية صغيرة، فراح اضطر يعني اقصهم كلهم مصاصه واخليهم. وتقدرون اذا تحبون تطلون هذا الوجه هم، بس يعني انتو بكيفكم حسب الرغبة. okay، شوفوا وخلاص صارت جاهزة، وبس شوفوا المنظر شلون طلع. وأنا من النوع اللي أحب الصوص الهواي ويا الأكل، راح ناخذها هيك نغمسها وناخذ عضة. هاك انت اختار. منتظر وانا اقول له بس خلي اصور. هاي بيها pickles، هاي ما بيها. طيب Jag kan inte vänta att äta det. يقول ما اقدر انتظر حتى اكله. احمي لك اياه؟ Ja tack. نجيب خلينا نشوف معونك.